المعيكيزات انا جبت لكم واحد القريشلات ساهلين دغيا كيوجدوا، ما تحتاجيش حتى اللي يعاونك ولا تقول لشي حد يجي يستف معايا في اللاطه، ما تدسري لك حتى شي حد، لا جارتك ولا بنتك. ودغيا كيوجدوا يا اختي وما كياخذوش الوقت، واللي ذاقهم كيسولني عليهم بعد المقادير، اللي ذاقهم عندي كيحماق عليهم. وما تنساوش تابوناو وزنقوا لي داك القليب، ديروا شي commentaire زوين بحالكم، وما تنساوش حركة ال explore. وخذي لي اختي واحد البصله تكون متوسطه، يا وشديها حكيها مزيان يا اختي تتولي بحال شي pommade، وديري لي اختي واحد المعلقة صغيرة ديال الهريسه، وكل واحد يذوقو عاوتاني، الا تبغي الحار بزاف زيدي. ديري لي واحد نص معلقه ديال الموطار، واحد ثلاثة الفرماجات متلتين، ها فرماج متلتل، نص كنوره يا بقري يا دجاج، دبري راسك اخيتي، انا درت بعدا البقري، انت اللي عجبك ديريه. واحد راس معلقه ديال الملحة، ما تكثريش، راس معلقه صغيرة، راه حنا دايرين كنور مالح. زيدي واحد المعلقة صغيرة ديال البزار، معلقه صغيرة ديال التحميره، وزيدي واحد جوج معالق ديال القزبر ومعدنوس بحال هكا يكونوا مقرضين، انا خيتي كنديرهم في congélateur مهنيني. ديري واحد 100 مليلتر ديال الزيت، على الزيت العادية، يا قولي واحد كاس لاروب راك شتيه، وقدو يا خيتي ديال الزبدة دايبه، كاس لاروب تا هو 100 مليلتر. صافي يا اختي، خلطي ليا داكشي وجا خلطيه مزيان حتى يدوب فيه الفرماج يتخلط وكلشي يتخلط. خدي ليا واحد 350 غرام ديال الدقيق ال force، هي 3 الكيسان ونص، زيدي عليهم واحد الخماره ديال الحلوى، خلطي ليا شوية ديك الخماره ديال الحلوى مع الدقيق. زيدي اخيتي دابا شدي ليا داك الخليط اللي درنا في الاول، وبداي تخوي فيه داك الدقيق بشوية بشوية، هذاك تخبي كلشي في خطره، راني عارفك، ها بشوية بشوية بقاي تخوي وتخلطي، خوي وخلطي. عرفتي شنو؟ عادي خنحيد عليا هاد الزبيله انايا ندير عيدي، كاين ما احسن من يد. خلطي عندك تعجنيها تتولي طيبة بحال هكا. صافي شدي ليا داك ال poche، جيب الحلواني قطعيها شوية، عندك خلوه تحري فيه تقطيعه واحد شوية. صافي وديري بحال هكا في اللاطه اللي غادي تدخل الفران، ستفي ليا بحال هكا، راه غيزيد يتنفخ واحد شوية. صافي وقطعيه، يا قطعية بالموس يا قطعية بهادي، قطعية باش ما عجبك. وانت اخويتي ما تقولي لا عمتي لا خالتي لا تعالي عاونيني، راسك الفران يكون سخون على تيساع. اما ملي تحطي لاطه في الفران نقصي الفران مزيان على المهل وخليها تتحمر، تولي بحال هكا محمرة على مزوينات، طيب خاطر راه كتجي محمرة وزوينه. وباركوا لي على ديك الزائد، وقدر نقول لي داك القليب واحد commentaire و explore.